يلا يا عرب خلونا نولع شموع. ويلا يا عرب خلينا نولع شموع، باحتلال فلسطين بتكتار دموع. من بعد هالاحتلال حسيت اني رح كون مظلوم، والدنيا كلها صارت دمار، صارت كلها هموم. هدر الدم وصل لحد الجنون، والشارع العربي واقف وقفة السكون، كله بيبكي بيتفرج وبيعمل حاله قانون، وكل العرب صاروا عايشين بعالم نسيان. من بعد ما اجى كوفي عنن قال شو رح يرجع حقوق الانسان. لك اصحوا يا عرب صرنا تحت رحمة الامريكان. من زمان كانت فلسطين عايشة بامان لما كان صلاح الدين رمز الشهداء في فلسطين، والعالم بتدعي وتتمنى لو ترجع هالسنين. لك اصحوا يا عرب. لو كنا عايشين ب 48 كنا شفنا العنصرية الكراهية الصهيونية مجازر مذابح انتشرت وصارت عالمية. والدفاع عن الوطن صار بنظرة أمريكا إرهاب. من السراب صار الإسرائيلي بلاد، من هاللحظة تسكرت بوجهي كل الأبواب، هدر الدم والإرهاب. فجر شهداء أبرياء كانوا رسالة فلسطين، لا طفل الحزين للحاجر والسكين لكل اللاجئين، للحاجر والسكين لكل اللاجئين.